إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى قد بين لكم طريق الخير لتسلكوه، وبين لكم طريق الشر لتحذروه، وأرسل لكم رسولا يعلمكم دينكم ويأمركم بطاعة ربكم وينهاكم عن معصيته، وأمركم الله بطاعته واتباعه والاقتداء به. قال الله سبحانه: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أيها المسلمون، ألا وإن أعقل الناس من ألزم نفسه طاعة الله وجاهدها في مرضاة الله، وساقها إلى ربها بالترغيب والترهيب، وانشغل بما يصلحها وينجيها من عذاب ربها، فالعمر قصير والفرصة واحدة. وأجهل الناس من يرجو دار المطيعين الأبرار بالمعاصي ويطلب الجنة ببذر النار، أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض، أم نجعل المتقين كالفجار؟ معشر المسلمين، ليس يخفى عليكم أن كلام الناس لا يقدم ولا يؤخر، أن كلام الناس لا يقدم ولا يؤخر، ولا يرفع من شأن الوضيع ولا يخفض من شأن الرفيع، ولا يجعل الفاسق صالحا ولا يجعل الصالح فاسقا. ليس يخفى عليكم عباد الله أن كلام الناس لا يغير من الحقيقة شيئا. روى البخاري رحمه الله عن سهل بن سعد رضي الله عنه أنه قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لرجل جالس عنده: ما رأيك في هذا؟ قال: هذا رجل من أشراف الناس، هذا والله حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيك في هذا؟ فقال: يا رسول الله، هذا رجل من فقراء المسلمين، هذا والله حري إن خطب أن لا ينكح، وإن شفع أن لا يشفع، وإن قال أن لا يسمع لقوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، ارفع بصرك فانظر أرفع رجل تراه في المسجد. من هو أرفع رجل منزلة ومكانة؟ ارفع بصرك في الناس وانظر أرفع رجل تراه في المسجد.
قال: فرفعت بصري فنظرت فإذا رجل جالس عليه حلة. قال: فقلت: هذا يا رسول الله. قال: فقال: يا أبا ذر، ارفع بصرك فانظر أوضع رجل تراه في المسجد، انظر إلى أقلهم منزلة ومكانة. قال: فنظرت فإذا رجل ضعيف عليه أخلاق أي عليه ثياب بالية. قال: فقلت: هذا يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لهذا أفضل عند الله يوم القيامة من قراب الأرض مثل هذا، والذي نفسي بيده لهذا أفضل عند الله يوم القيامة من قراب الأرض مثل هذا. إذن فحكم الناس ليس له قيمة، حكم الناس ليس له قيمة، وميزانهم ليس له اعتبار. قال الإمام بشر بن الحارث رحمه الله: من عرف الناس استراح، من عرف الناس استراح. مشكلة الناس اليوم أنهم لا يعرفون الناس. من عرف الناس استراح، فهم لا ينفعون ولا يضرون ولا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا، ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. فلا تطع الناس في معصية الله، ولا تعظم الناس أكثر مما تعظم الله. لماذا كل هذا الخوف من نقد الناس؟ لماذا كل هذا الخوف من نقد الناس؟ لماذا كل هذه الهيبة من نظرة الآخرين؟ لماذا هذه الرغبة الملحة الداخلية في البحث عن إرضاء الناس والحصول على استحسانهم؟ أتريد أن تخسر الجنة من أجل الناس؟ أتريد أن تقع في النار من أجل الناس؟ لماذا تسمح للناس أن يوجهوك وعلى آرائهم يحركوك وأنت تعلم أنهم لا ينفعون ولا يضرون؟ فأكثر الذين أسبلوا ثيابهم لا يستطيعون أن يقصروها خوفا من نظرة الناس. أكثر الذين أسبلوا ثيابهم لا يستطيعون أن يقصروها خوفا من نظر الناس. وأكثر الذين حلقوا لحاهم لا يستطيعون أن يعفوها خوفا من نظرة الناس. وأكثر الذين وقعوا في الغيبة وقعوا فيها مجاراة لجلسائهم وخوفا من تكدير المجالس عليهم. عظموا الناس حتى عصوا الله من أجلهم، وقعوا بالمحرمات من أجل أن يرضوا الناس، وقعوا بالمعاصي، اقترفوا الكبائر خوفا من نظرة الناس، من أجل أن لا يزدريهم الناس، من أجل أن لا يحتقرهم الناس، من أجل أن لا يسخر منهم الناس. فيا عبد الله، يا عبد الله، متى يكون عندك هذه الجرأة التي تشتري بها الجنة وإن سخط عليك الناس؟ يا عبد الله، متى تملك القوة التي تستقيم بها على أمر الله وإن تكلم عليك الناس؟ متى تكون عبدا لا يعبد إلا الله؟ متى تكون عبدا لا يعبد إلا الله؟ متى تكون عبدا لا يعبد إلا الله، ولا يخشى إلا الله، ولا يخاف إلا الله، ولا يراقب إلا الله، وليس في قلبه أحد أعظم من الله، ولا يعظم إلا الله، ولا يطيع إلا الله. قال ربنا سبحانه: فلا تخشوا الناس
فلا تخشوا الناس واخشوني. وقال سبحانه: فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. وقال نبيكم صلى الله عليه وسلم: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. فابحث عن رضا الله، ابحث عن رضا الله يا أخي، ابحث عن رضا الله أيها المسلم، ابحث عن رضا الله وإن سخط عليك الناس، واحرص على أن يحبك الله وإن أبغضك الناس، والتزم بشريعة الله وإن خالفك كل الناس، واقتدي بنبي الله وإن لم يرضى عنك الناس. فمن أراد الله رفعته فلن يخفضه أحد، ومن أحبه الله فلن يضره بغض الناس له. واعلم أيها الكريم، اعلم أنك خلقت في الدنيا لتعبد الله لا لتعبد الناس. اعلم أنك خلقت في الدنيا لتعبد الله وحده لا لتعبد الناس، وأن الجنة لمن أطاع الله لا لمن أطاع الناس، وأن النار لمن عصى الله لا لمن عصى الناس. فلا تجعل في قلبك قيمة للناس، ولا تجعل لهم وزنا ومكانة، لا تجعل لهم مكانة تمنعك عن طاعة الله سبحانه. واملأ قلبك بخوف الله، واملأه بتعظيم الله، واملأه بمحبة الله، واجتهد في طاعة الله واتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن هذا هو الفوز الذي لا فوز مثله. قال الله سبحانه: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عبد الله أبشر بالجنة، ويا عبد الناس أبشر بالنار. قال ربنا جل في علاه: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. وقال سبحانه: فاستقم كما أمرت كما أمرناك. وقال سبحانه: ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. وقال سبحانه: ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير، ما لك من الله من ولي ولا نصير. فاللهم عرفنا بك ودلنا عليك يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا تعظيمك، ووفقنا لطاعتك يا حي يا قيوم. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وخلانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها المسلمون، ألا وإن أكثر الناس ندامة وأعظمهم حسرة يوم القيامة من أعرض عن الله لأجل إرضاء أحد من خلقه، وتقاعس عن الأعمال الصالحة تهيبا من الناس وخوفا من كلامهم ونقدهم. عرضت على أبي طالب الجنة فرفضها استجابة لرغبة جلسائه وأصحابه وخوفا من نقد الناس له، فكان من الخالدين في النار. فعن سعيد بن المسيب عن أبيه قال: لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوجد عنده أبا جهل وعبد الله بن أمية
عبد الله بن أبي أمية، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أي عم، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال له أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عماه، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال له: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فما زال النبي يكررها عليه، ولم يزالا يردان عليه، يعرض عليه الصلاة والسلام، يعرض عليه الإسلام، وهما يصدانه عن دين الله، حتى قال أبو طالب: يا ابن أخي، لولا أن تعيرني قريش لأقررت عينك بها، لولا أن تعيرني قريش لأقررت عينك بها. فمات على غير لا إله إلا الله، فأصبح من الخالدين في النار. وعرضت الجنة على عقبة بن أبي معيط، أحد صناديد قريش الكبار، فأراد أن يسلم فرجع عن إسلامه استجابة لرغبة أصحابه وجلسائه. قال الله سبحانه: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. قال أهل التفسير: إن هذه الآيات نزلت في عقبة بن أبي معيط لما أسلم. قال له أبي بن خلف، وهو أحد أصحابه وأخص جلسائه، قال له: وجهي من وجهك حرام، وجهي من وجهك حرام إن تابعت محمدا، والله لا أرضى عنك حتى تدفل في وجهه وتكذبه وتكفر بدينه. فلم يسلطه الله جل وعلا على نبينا صلى الله عليه وسلم، ورجع عن إسلامه، فأنزل الله جل وعلا عليه قوله تعالى: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعصمنا وإياكم من الفتن والزلل، وأن يعصمنا من قرناء السوء. فلا تترك أيها المبارك، لا تترك شيئا من أوامر الله جل وعلا إرضاء لأحد من الناس، ولا يثني عزيمتك عن طلب الجنة كائنا من كان، ولا تجعل للناس قيمة، ولا تجعل لهم مكانة، وتعلق بحبال الله. وإن قطعك الناس واعتصم بأمر الله، وإن تركك الناس فمن وجد الله فما فقد شيئا، ومن فقد الله فما وجد شيئا. رباه: ها أنا ذا خلصت من الهوى، واستقبل القلب الخلي رضاك، وتركت أنسي بالحياة ولهوها، ولقيت كل الأنس في نجواك. يا رب عدت إلى رحابك تائبا مستسلما مستمسكا بعراك. مالي ومال الأغنياء وأنت يا رب الغني ولا يحد غناك، مالي ومال الأقوياء وأنت يا ربي ورب الناس ما أقواك، مالي وأبواب الملوك وأنت من خلق الملوك وقسم الأملاك. إني أويت لكل مأوى في الحياة فما رأيت أعز من مأواك، وتلمست نفسي السبيل إلى النجاة فلم تجد منجا سوى منجاك، وبحثت عن سر السعادة جاهدا فوجدت هذا السر في تقواك. فليرضى عني الناس أو فليسخطوا، أنا لم أعد أسعى لغير رضاك. فليرضى عني الناس
أو فليسخطوا، أنا لم أعد أسعى لغير رضاك. اللهم وفقنا لهداك، واجعل عملنا في رضاك، وتوفنا وأنت راض عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم املأ قلوبنا محبة لك، وإقبالا عليك، وحياء منك، وتعظيما لك، وخشية منك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اجعلنا صالحين مصلحين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مباركين أينما كنا، وسخرنا في طاعتك وخدمة دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.